ويشارك الآن يا خادم الحرمين الشريفين الشاعر الرائد مشعل بن محماس الحارثي بقصيدة بهذه المناسبة. سلام واستعداد مبدأ ومدخال، تحية الإسلام بالعسكرية، أقدم بها جندي ورجلي وخيال من ريحة البارود والشاعرية. يوم كريم وجمعة أحباب وقبال، منبرك الساعات ساعة مجية، الليلة المحفل على نجد سلسال معقود بين رياض وجنادرية. الليث حيث الليث والغيث همال، وديارنا درم ريف وفتية، غصب على خصوم الاعداء طرق وعقال المملكة عظمى وحرة وبية. في ظل من هو حاكم عاقد حال، من يوم هي وياه نجد العذية، من علمك يا نجد تحقيق الامال غير الذي ما قد حكم فيك زيه. يا نجد للدي يمه العين لا زال، للعشق والعشاق باق بقية، دمعة فرح كلي لها الخد من زال. لو تنسكب يا نجد حقك علي، قولي هلا حييت يا طيب الفال، مولاي يا سلمان يلا حيه، وقولي لعبد الله مداهيلك ظلال، وقولي لعبد الله مداهيلك ظلال، عقبك حفظ متعب عليها الوصية. أنا الحرس وأنا مضاريب الأمثال، فالهجن ولا ضربة المدفعية من جيشك المنصور شاعر ومرسال، لك لا شك مندوبك من الداخلية، حنا الدلايل فالهوايل والأفعال، مسطرين المجد بالأولوية، حنا السعوديين بالثياب وبدال بضيافة التاريخ صبح وعشية. حنا السعوديين بثياب وبدال بضيافة التاريخ صبح وعشية، ربعي هل التوحيد عالوا من عال، قروا عليها الفاتحة والتحية. يا دارنا دار المكارم والأبطال، الشعب كله قيس يا عامرية، أنت الحال وسائل الأرض بالحال، يا من عليك وفيك خير البرية، محبتك ما هي سواليف جهال. يا غالية يا ثالثة والدية، قد ضمني حضنك من الجال للجال، من يوم فيك أبصرت هذي وذية، وهذي وذي يفداك يفداك من قال فيك الرداء ولا فعل فيك سيئة. والله والله ما يخونك ابن ابناك رجال الا خبيثين الهوى والهوية، السيف خلي فيهم السيف شغال، الطب ضربة عنك ما هو بكية، هو ترثة معزي ولا زال فعال اللي حكم بفوق سرج العبية. ايام كنتي ايام كنتي بر وجبال ورمال، من عاد ميزانيتك مهمهية، وشلون ما ترخص قبل رؤوس الاموال، رؤوس الرجال اللي تقدم هدية، وانتي ظلالا كان مال الدهر مال، عزوتها للعوجة من انت صبية، حكامنا اللي من قبل فيك نشتال، بطاقة الاحوال والتابعية، ملح فينا الدار بالهيبة هجلال، ومحالفين النصر في كل هيا، اللي يعترض من دونها كل ختال يبطح يدينه وتهشم الحية. دار عليها يلبس العز سربال، ومرودنا والسيف والبندقية، اعرض بها يا حضرة النايف العال، يا على ملك فالساحة العالمية، سلمان لا قبلك ولا بعدك ولال، أسياد يعرف غير فيتك فيا، وأمة محمد كلها لشها بلال، المسلمة والأمها اليعربية، أنت الفخر وانا على كل الاحوال، قصيدتي جيتك بها في دية، ان كان ما ترخي لها مسمع رجال، ماني لها شاعر ولا هيبلية، سلمان اخو نوره وترقى بيحبال، محي ذكر ذي قار والقادسية، مليك نلي زلزل الارض زلزال، يوم انتخاب العزوة الفيصلية، خيالت العوجة على حرب وقتال، من دون بيت الله ومسجد نبيه.
خيالت العوجة على حرب وقتال من دون بيت الله ومسجد نبية على اليمن يوم ارتعد فرسنا الدال في ساعة الهيجة مهوب سعوية عطل وامر ساطي الراس بالحال راكب الليل الحتوف معبية حربية ما فوقها غير الأجال من الخميس ومن مطار الحوية قامت على الظالم تبهلل تبهلال تبرق وترعد مزنة عقربية خلت عدو الدين يخضع لها ذلال تحت القدم يا الدولة الفارسية دولة دجل والخامني دولة دجل والخامني فيك دجال لابوه لابذنابها الكاولية كذاب ومشعوذ وطاغي ومحتال دينه رعاع ولحيته مزهرية هذا الملك سلمان يا الخامن الضال ولا انت راس الفتنة الطائفية قطك وهو يشرب من الكيف فنجال عديل هالفنجال يا الشاذلية هذا الملك اللي بهالملك يختال عاش الملك وعاش من هو وليه محمد النايف بلا شك وجدال الراس نايف واليمين أحمدية محنك الراس وزن عقله جبال يسعى بها ويهزهز الجرهدية صلف عنيد هيل لين دال مهوب منجوم عظامه طرية ولي عهد المملكة سمح الأقبال حرز الوطن والدار فيهم حمية هو الطويل أيمان لقيل من طال كل طال عمره والأمن والحمية المدح ما يبنى على هش وهيال معين الله والقصايد معية نفس التردد والإسالة نفس التردد والإشارة والإرسال دمه وابن عمه وخوه سمية ولي ولي العهد شيال الأحمال فرز الوغى محمد زبون الونية مقطع حقوق الحرب حلال الإشكال في وجه أبوه ووجه جده أحلية محمد الحاكم حكم يوم الأهوال لها الولاء والبيعة المفصلية مهوب للبشت المطرز بالأزوال لا والله له وبالعزوم القوية بريال سوق الموت يهبط وبريال يهبط بسوق العملة المصرفية هذا أنت والله سيدي بنك الأجيال والله هو اللي مدنا بك عطية وابوك من علم بك العالم وهال كبر الدول واهل الجيوش العتية خلى الأمم يا مجلس الأمن تحتال في بو فهد وفهودها الصيرمية واضرب راسك عرض ما شفته طال يا مجلس ما يشرف مجالسية الشام ما شفته ولا مر في البال للجوع حتى الجوع حرب ضرية ارماحها هياكل عظام الأطفال تربيبهم في كل صوب ونحية بغداد 10 سنين وأكثر بالأغلال عميق حزن وعارم الفوضوية في ليبيا يا مجلس الأمن صومال والقدس ترزح باليهود وسبية قادة تحالف سيدي وانت عمال بطال من زود الخطأ والخطية تحالف الإسلام من ضرب التال عقبه وصرتي السيوف بحنية ألا الخليج اليعربي درع وعيال زايد زود عنهم شوية بالفعل ما هو بالحكاوي بالفعل ما هو بالحكاوي والأقوال وجيش يدحمنا حياض المنية الصدق سيف الحق والحق ينقال على رقبة الرجل من دون دية يالله حنا نطلبك دوم ونسال تردع وتطفى الفتنة الجاهلية ما يستفاد من التجارب ومحال الروس هي والكراعين هي وترى العدو واحد من جنوب وشمال وعلى ضفوف حدودنا الساحلية وعلى الوطن كله وفي شتى الأشكال وحنا ما زلنا معه والنار حية من دون محراب صدع صوت هبلال كل العرب على محك القضية ما لحد عن وضعنا اليوم معزال مصيرنا بحروفنا الأبجدية أما معك سلمان والحرب معدال ولا مع الشيطان حزب خليه امركم.